السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديوهاتنا القصيرة. دقيقة واحدة لمعلومات طبية مهمة. نواصل كيف تختار دواء الكحة ونتكلم عن الكحة اللينة. الكحة اللينة بتكون مصحوبة بمخاط أو بلغم، والغرض من الدواء هنا بيكون تسهيل خروج البلغم وليس إيقاف الكحة نفسها، لأن الكحة أصلا وسيلة للجسم لإخراج البلغم. يوجد نوعين لأدوية الكحة اللينة: مذيب للبلغم زي بروموهيكسين وامبروكسول، ودي بتدوب البلغم من غير زيادة في الكمية ويبقى سهل يطلع مع الكحة، ومناسبة لمعظم الحالات ما لم يكون عند المريض قرحة أو التهابات في المعدة نشطة حاليا. النوع الثاني طارد للبلغم، وممكن نسميه اصطلاحا مسيل للبلغم، لأنه بيزيد سيولة البلغم بزيادة إفرازات سوائل الجسم عليه، وممكن المريض يلاحظ زيادة كمية البلغم. وأكثر الأدوية استخداما اسمه العلمي جوايفاناسين، وممكن نستخدمه كبديل للمذيب للبلغم. أدوية مضادات الهستامين وبخار الموية بيشتغلوا على النوعين: الكحة الناشفة والكحة اللينة. غير الأدوية في الكحة ينصح بالإكثار من السوائل، وبخار الموية مفيد وفعال في النوعين. ممكن نستخدم العسل للكحة الجافة، وهو فعال خصوصا للأطفال أكبر من سنة، وممنوع استخدامه في الأطفال أقل من سنة لأنه ممكن يعمل مرض اسمه التسمم الوشيغي. ممكن نستخدم نص ملعقة صغيرة للأطفال بين 2 ل5 سنوات، وملعقة صغيرة للأطفال من 6 إلى 11 سنة، ومعلقتين صغار للأطفال أكبر من 12 سنة. أخيرا بنذكر إنه علاج سبب الكحة هو الأساس، واستخدام أدوية الكحة لتخفيف الأعراض فقط.